हिफाजत की दुआएं। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन शर्रि समई अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन शर्रि समई अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन शर्रि समई ومن شر بصري ومن شر بصري ومن شر لساني ومن شر لساني ومن شر قلبي ومن شر منيي اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي ومن شر بصري ومن شر لساني ومن شر قلبي ومن شر منيي اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي اللهم إني أعوذ بك من شر سمعي ومن شر بصري ومن شر لساني ومن شر قلبي ومن شر منيي